السلام عليكم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد. نبدو معكم واحد la recette شابه بزاف، وقبل ما نبدو تروحي ديري لي abonner حبيبتي وديري لي j'aime شابه كيما نتيا. نبدو الوصفة تاعنا اليوم اللي هي لامونه قهوة تاع عشية. درت هنا كاس تاع الحليب، مغرف كبيرة تاع خميره تاع الخبز، كاس قل ربع تاع السكر، حبه بيض ونص كاس تاع الزيت. voilà غادي نخلطهم ونزيد معاهم الفرينة، bien sûr la vanille ما تنسيها ليش، والملح ما تنسيش تانيكا. دوكا نزيدو الفرينة تاعنا وخميره الحلويات. voilà كما تشوفي هنا ونخلطها بال pétrin وتشوفوا معايا la crème اللي غادي نخدمها معاكم après. صح دوكا هنا درت شوية pâte arôme تاع البانا، يعطيه بنه شابه بزاف. تبغي ديري قشور الليمون ديري قشور الليمون، ولا même عصره شوية تاع الليمون باش خفيفة تاني كتجيك شابه. دوكا بالنسبة la crème تاعي عندي كاس تاع حليب، مغرف كبيرة تاع النشاء الذرة، 3 مغارف كبار تاع السكر، حبه بيض و pâte arôme هذاك تاع البنان. نخلطهم bien، نديرهم على النار كيعقدوا لي، نديرهم يبردوا لي مع شوية تاع الزيت، نخلطهم نديرهم يبردوا. شوف العجينة تاعي بعد ما خلطتها هنايا غادي نديرها تخمر لي. كي تخمر لي نحكمها directement على ال plan de travail تاعي، ما نديغازيها ما والو، نقسمها على 6، نديرها كويرات تجوني des mini لامونه. تبغيها ديريها كبيرة قسموها على 2 ولا قسموها على 3. دوك انا قسمتها على 6، هذاك تيمني ما يعني كل واحد يدي حبه تاعها صاي. دوكا غادي نطليها بالصفر البيض ونديرها شوية تاع vermicelle هذيك ونغطيها ونخليها تخمر لي الخمرة الزاوجه عاد باش نطيبها. دوكا تبغي ديري صفر البيض كي تخرجيها ديري لها شوية تاع الشيكولا من فوقها، ديري شوفي المهم داكشي يبقى لك اختيار، يبقى لك بيدك تديري لها كيما تبغي. دوكا انا هذه الطريقة تاعي حاجة خفيفة و simple وحاجه تاع بكريه، هذه لامونه تاع بكري la recette ماشي تاع دروك ولا. دوكا كي شوفوا كيفاش خمرت لي ندخلها directement طيب تحميره شابه كي لا تعمرها كيما راكم تشوفي هنايا. دوكا غادي نحكمها هذه تاعي، غادي نحلها نحشيها من هذيك la crème تاعي اللي خدمتها معكم، crème pâtissière. même نقدروا تزيدوا معاها شوية تاع شونتيي تاني كتجي شابه بزاف. نحشيها نحلها ونحشي لامونه نتاعي هذه. دوكا تشربوها بقهوه تاع حليب، تشربوها بلاتاي، تجي vraiment شابه و vraiment خفيفة وكمية كما شفتوا كمية 6 حبات، يعني كمية شابه غير بكاس تاع حليب. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاع نهار اليوم. ما تنساوش ديروا abonner وديروا j'aime وتخلوا لي في les commentaires est-ce que عجبتكم la recette تاع نهار اليوم، واش راكم باغيين ندير لكم. تهلاو في رواحكم، سلام.